السلام عليكم فاميليا الطنجاوي، كنتمنى من الله تكونوا مزيانين ان شاء الله يا ربي وتكونوا في صحه جيده. الاخوان ديالي، اليوم جينا نهضروا الموضوع ديالنا، نهضروا على من؟ نهضروا على كيفاش جيت من اسبانيا، شنو هما الاوراق اللي جمعت باش جيت من اسبانيا غير باسابورتي مغربي. المهم هذا هو الموضوع ديال اليوم، وما تنساوش ديروا شي لايك وديروا شي بارطاج اخوتي مع الاخوان ديالكم والناس اللي كاينين هنا في الغربه، يبارطاجيو مع بعضياتهم باش نهضروا في هذا الموضوع هذا. اول حاجه ما تنساوش ديروا لايك وتخليو كلشي كومونتير زوين خوتي، اللايك ضروري في الفيديو باش كيطلع اي حاجه كنقسمها معكم خوتي. انا اول حاجه تحياتي لخويا رام بلوك، شحال هذيك قال لكم بان راه ما كاينش شي حاجه سميتها الرجوع للمغرب، ولكن ماشي لك كلشي كلموا حق صراحه، قال واحد الهضره اللي هي صحيحه. تحياتي لك اخويا رام. انا ملي جيت الغربه دائما كنسافر في الطياره غير باسابورتي ديالي، ما كنسافرش في شي حاجه اخرى صراحه، كنسافر باسابورتي. ولكن كيف درت انا هاد المره خوتي، قطعت الورقه ملي جيت من بويبلو، قطعت الورقه موراها بشي 20 يوم قطعت. المهم قطعت الورقه على شهر، قطعت الورقه في ماشي في ريانير، في ايبيريا، حيت ريانير ما كايناش اخوتي، ريانير ما كايناش حتى لاخر شهر 5 واقيلا. انا عمري ما طلعت في ايبيريا، ولكن اغلبيه ملي كنقولها له كيقول لك ايبيريا كيشدوا فيها بنادم كيردوه للمغرب، كيكون فيها كونترون بزاف، ولكن هذه هضره خاويه، هذه هضره خاويه وماشي لك كلشي خاويه، كاين بعض المرات كيحصلوا. المهم اول حاجه درتها انا وغادي نعطيها النصيحه، حيت بزاف الناس كيسولوني دابا، ما نهضروش على المنتقدين، نهضروا على الناس اللي كيقولوا خويا الطنجاوي حنا كاينين في اسبانيا وباغي نطلعوا من بلجيكا اولا شي دوله اخرى. شوف انا نهضر لك على بلجيكا، نعطيك النصيحه شنو درت انا باش طلعت بالدليل وباي حاجه باش ما بغيت. اول حاجه خويا انا مشيت درت التحليله كتعدل في اسبانيا 150 اورو حتى 100 الاورو، انا طاحت عليا تقريبا 130 د الاورو التحليله ديال كورونا باش انا طلعت، باش انايا قطعتها. ولكن اسمع، اول حاجه كتقطع الطياره، وثاني حاجه هذاك اللي كيقطع لك الطياره كتشد السيتا باش انت كتقطع. مثلا الطياره عندي انا كانت عندي 28 في الشهر، 28 في شهر 3 كانت عندي الطياره، ولكن 26 في شهر مشيت انا درت التحليله، ونهار السبت اللي هي 27 مشيت انا عند ديك الخانه، ديك البيرو، ديك ليكوتوريو اللي قطعت عنده السيتا، خرجت عنده ديك السيتا، خرجت عنده ديك التحليله من عنده، خرجت تحليله بالاسم ديالي بكل شيء، بان ما فيها والو، بان الحمد لله انا ما مريت لا والو، ما فيها حتى شي حاجه. ملي شديت اخوتي ديك التحليله شنو درت؟ شديت التحليله وخرجت الورقه، حيت الورقه كتخرج نهار السبت، النهار اللي كتكون قبل بالنهار كيخرج ديك الورقه، من بعد كيعطيك واحد الورقه بان راك قطعتي، كيخرج ديك الطياره. خرج ديك الطياره شنو درت؟ اول حاجه ملي خرج ديك الطياره جمعت الوراق ديالي، باسبور ديالي خضر، عندي باسبور انا ما عنديش الوراق، جمعت الباسبور ديالي مع ديك التحليله، كان باقي لي نهار واحد غدا ديالها غنمشي، ولكن انا ما كنبقاش حتى غدا ديالها عاد كنمشي، انا ديما كنمشي بالليل. علاش؟ ما كنجبرش اللي يوصلني الطاكسي كيقول لك 50 اورو، اذا كنمشي بالليل هي هذيك كنمشي ندير القهوه ديالي، ديك 50 اورو زايده فيا كناكل فيها شي حاجه تما. المهم كنجمع الباسبور وكنجمع التحليله وكنجمع الورقه ديال الطياره، وكنمشي اول حاجه كنضرب شي تحسينه، كنضرب شي تبديله زوينه، شي تكسيفه زوينه، الحمد لله حنا ديما مسكسفين، هي هذه كيبان لكم واحد اخر عالم اخر. كنمشي اخوتي من المطار نورمال عادي بحال اي مواطن، ما نخاف ما نتسرعد ما والو. علاش؟ انا اصلا في هذه الارض هذه من اجل الريسكي، من اجل ندبر على راسي، ماشي نبقى انا كنتخبى من حومه من زنقه ندخل انا المطار نشوف بوليسي نهرب منه، نشوف سيكوريتي نهرب منه، لا غادي ندخل بحال اي مواطن. غادي ندخل بحالي اي مواطن، وغندخل داخل وغادي نجلس انا بحال الناس، وغنطلب انا قهوه وغنشري انا الماء، ما عادي. ولكن حذاري وتم حذاري، حيت كاين بعض منهم شنو كيديروا؟ بعض منهم كيدخلوا للمطار وكيخبعوا الباسبور، كيخبعوا الوراق، كيخبعوا كلشي، داكشي اللي غيسافروا به. ملي كيوقف عليه السيكوريتي او لا ماشي سيكوريتي، كونترول مثلا ولا شي حاجه، كيقول له باسابورتي الوراق، شنو كيجاوبوا له؟ كيجاوبوا له خصو الوراق اسبانيا ضروري. لا، ملي كيطلب لك باسابورتي فيه الاسم ديالك ماشي بالعربيه، ولا كان عندك فيه الاسم بالعربيه تلقى مشكل. ولكن حنا في المغرب ما عندناش، عندنا العربيه وعندنا باللونجلي، فهمت؟ ديك الشيء علاش الاخوان انا سافرت عادي، مشيت للمطار اي واحد غيدير بحالي،
ولكن ماشي كل شيء، لا، كاين بنادم اللي كيكون موسوس واخا كيبغي يدير راسو ماشي موسوس، هو اصلا راه موسوس باش نكونوا واقعيين. كاين بنادم واخا هو ماشي موسوس كيبقى يوسوس راسو، كيبقى يدخل شي الابواب في راسو، تما كيطيح بمشكل. انا سافرت هيدا، شفتو في فيديو، الحمد لله شفتو كل شيء، الحمد لله انا ما كنافق حتى شي واحد، الحمد لله كل شيء بالدليل، الحمد لله نتوما عارفين ما عنديش الوراق، الحمد لله يا ربي نعاودها 500 مره ما عنديش مشكل، الحمد لله على كل شيء. انا سافرت ما وقع لي حتى مشكل. ديكشي علاش اللي باغي يسافر ضروري خصو ضروري التحليله وباسبور، خص يكون عندك فيه العنوان ديال اسبانيا، ماشي العنوان ديال المغرب، تكون ديجا بداتي في اسبانيا باش كتسمى راك عندك الاقدميه. بحال دابا انا راه نهار اللي جيت لاسبانيا بدات باسبور، عندي في الاقدميه ديال عامين، عامين الاخوان، ان شاء الله ما بقاش بزاف، ان شاء الله غادي نعاودو ندفعوا باذن الله. المهم هذا ماشي هو الموضوع ديالنا، الموضوع ديالنا خوتي هو بنادم ولا باغي يسافر، اول حاجه يديرها باسبور ديالو يكون فيه العنوان اسبانيا. اسمع مزيانه، كنهضر على الطياره، العنوان ديال اسبانيا، ويكون عنده تحليله ما تكونش فايته 24 ساعه، ويكون عنده الورقه الطياره ديالو، ويكون عنده الورقه الثانيه ديال الطياره اللي كتفتح بها باب الطياره، حيت شحال من واحد راه غلط في هذه المعلومه هذه، كيقطع ورقه الطياره وكيمشي في ديك الورقه وكيصدق مضيع له الورقه كيردوه. لا، ضروري خصك تخرج الورقه قبل 24 ساعه سفر، كترجع عند هذاك اللي قطع لك كيخرج لك واحد الورقه. كاين بعض المرات كيقطع لك كينسى يقول لك رجع عندي قبل 24 ساعه، رجع نخرج لك واحد الورقه، كينسى. اذا ديرها في بالك. واهم طياره اللي خصك تطلع بها دابا، طلع في ايبيريا. شوف ايبيريا اللي كتجي من اسبانيا لبروكسيل ما كاينش اللي يهضر معاك، ولكن دابا حاليا ممنوع تجي حيت دابا تزيرت، حيت انا جيت لحد الاثنين تشدت الدنيا. انا كنت سبحان الله العظيم عندي واحد الزهر وفلت ورضات الوالدين اخوتي، حيت كان المطار عامر من المخزن، وكان بزاف ديال المخزن كيدور في المطار، وبزاف ديال الناس وقفوهم حدايا، كنشوف فيهم انايا في المطار، وقفوهم وداروا لهم كونترول وفتشوا لهم المريضه ديالهم، بزاف د الحاجات. داكشي علاش انا ما بغيت حتى شي واحد يطيح في هذا المشكل هذا. داكشي علاش اخوتي كنبغي نوصل لكم هذه الرساله هذه. انا سافرت باسبور مغربي، لبست عليا، هزيت الحوايج ديالي، مشيت حسنت، كتبت عليا وطلعت عادي بحال اي مواطن. داكشي اذا نتوما سافروا عاديين وما تخافوا حتى من شي حاجه. ونصيحه، ماشي في بلجيكا، في اسبانيا، هذه النصيحه كنعطيها الناس في اسبانيا، حيت بلجيكا انايا باقي ما كنهضرش على قانون بلجيكا او شنو واقع في بلجيكا بالضبط. اسبانيا هز الباسبور ديالك في جيبك ومشي راسك مرفوع، غير ما يشدوك شي باسبور في موطا السرقه، او لا في موطا اللي كيبيعوا المخدرات، او لا في موطا اللي يكون فيه المشاكل. دائما تبعد الموطا اللي فيه المشاكل، ودائما دير شي حاجه اللي انت تستافد منها، ودير واحد الحاجه اللي يكون عندك عليها هدف. اوكي، شي حاجه اللي يكون عندك عليها الهدف. وتحياتي لكم الخوت، ونخليكم، وكنتمنى والله تكونوا مزيانين، وكنتمنى والله هذا الميكرو هذا يكون كيوصل لكم واحد الصوت زوين. يلا السلام عليكم، وخليكم واحد سينيماتيك صغير، والسلام عليكم.